السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع الياسمين. مربع سهل جدا وبسيط لكن جميل جدا في نفس الوقت زي ما احنا شايفين. المربع يصلح ان احنا نشغل بيه حاجات كتير جدا. نقدر نشغل منه شال مستطيل، تقدري تشغلي منه فستان مربعات، تقدري تشتغلي منه بلوزة مربعات، نقدر نعمل منه مفرش للسفرة، مفرش للسرير، يعني نقدر نشغل منه حاجات كتير جدا. ممكن كمان تعملي منه ستارة، وزي ما هنشوف النهارده هو سهل جدا وكمان في نفس الوقت جميل جدا، واتمنى ان هو ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير، والبنات اللي لسه اول مره يتابعوني يضغطوا اشتراك، وكلنا نضغط على زرار تفعيل الجرس عشان يوصلنا دايما كل جديد. هشتغل معاكم بخيوط اليس ديفا مع ابره رقم 2 ملم، لكن تقدري تشتغلي باي نوع خيط مع اي حجم ابره انت حابه. يعني لو هتشتغلي بالقطن ماشي، لو هتشتغلي بديفا ماشي. اليس كوتون جولد بيكون 55% قطن و45% اكليريك، لكن اليس ديفا عشان يكون واضح ان واضحين مع بعض، اليس ديفا كله 100% اكليريك، لكن هو معالج بطريقه ان انت تحسي ان هو زي القطن شويه، لكن هو يا جماعه مش قطن. اليس كوتون جولد بس هو اللي فيه 55% من القطن و45% اكليريك. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. لكن انت تقدري تشتغلي بصوف، بقطن، باليس ديفا، باي نوع متوفر عندك زي ما انت حابه. هسيب مسافه من الخيط والف الخيط حلقه على الهواء بالشكل ده كده. اعتقد الصورة تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بسيب مسافة من الخيط، ببتدي الف الخيط حلقة على الهواء زي ما احنا شايفين. هدخل داخل الحلقة، الف الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. هبتدي ارتفع 10 سلسلة. بنرتفع ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هسيب ال9 سلاسل الاخيره واروح لاول سلسله اشتغلتها. بدخل في الحلقه الاماميه الفرونت لوب، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقه اللي عندي على الابره. هرتفع 3 سلاسل وبعتبرهم عمود بلفه، وهشتغل بعد منهم 20 عمود بلفه، بحيث ان السطر او الراوند الاول كله بيتكون عندي من 21 عمود بلفه. 1 2 3. ونبتدي نشتغل داخل الدائره 20 عمود بلفه. ازاي بشتغل العمود بلفه؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده لانه عمود بلفه واحده بقى معايا حلقتين. هدخل داخل الدائره، الف الخيط واسحب واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين على الابره. بلف الخيط واخرج منه كده. ده العمود رقم 2 3 4، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 21 عمود بلفة. كده بقى معايا 20 عمود بلفة، فاضل لنا واحدة نشغله مع بعض عشان نبتدي نغير اللون في اخر حلقتين. نبتدي نعد مع بعض. بسم الله. ده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. ونبتدي نكمل. معايا حلقة بلف الخيط بقى وحلقتين. هدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، واخر حلقتين هسيب اللون الازرق وابتدي اسحب اللون الاصفر. بردك بعمل عقدة بداية وبسحب الحلقة باللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندنا على الابرة. هبتدي هروح فين؟ تالت سلسلة ارتفاع عملناها 1 2 رقم 3، بدخل فيها بالشكل ده واعمل غرزة منزلقة. بكده بكون خلصت العمود الاخير واضفت اللون الجديد. فوق نفس الفراغ برتفع سلسلة، وداخل نفس الفراغ هشتغل غرزة حشو او منزلقة، ايا طبعا الغرزة اللي تريحكم تقدروا تشتغلوا بيها، والاتنين هيدوكم نتيجة واحدة. يعني اما تشتغلي منزلقة او تشتغلي حشو. انا حبيت اشتغل حشو فارتفعت سلسلة واشتغلت حشو في نفس الفراغ، لكن لو هتشتغلي منزلقة خلاص ريدي هترتفعي عدد السلاسل بتاعك مباشرة وتبتدي تشتغلي. عدد السلاسل لكل بتلة من البتلات دي هتكون 20 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20.
وهروح فين يا بنات؟ شايفين الغرزة اللي وراها على طول انا اشتغلت هنا في دي، هروح للي وراها، بسيب دي خلاص واروح للي وراها واشغل غرزة حشو. اكرر تاني 20 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. دي الغرزة اللي انا اشتغلت فيها الاخيرة، هسيبها وبروح للي وراها على طول اهي، بدخل وبشغل غرزة حشو زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وبكرر 20 سلسلة حشو في الفراغ اللي بعده، 20 سلسلة حشو 20 سلسلة حشو لغاية ما بخلص الدوران كله. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية الراوند زي ما احنا شايفين، عملت اخر 20 سلسلة واخر غرزة عندنا اهي، بندخل ونعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. نعد عدد البتلات، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. بيكون معايا 20 بتلة زي ما احنا شايفين. في النهاية اول غرزة عندي بقفل فوقيها بغرزة منزلقة. اللون الاصفر خلاص انا مش محتاجاه تاني، زي ما احنا شايفين قفلنا بغرزة منزلقة. بعد كده هلف الخيط واسحب بالشكل ده وبسيب 10 سنتي وببتدي اقص، وبعد كده ايه بنضف بإبرة التنظيف بخفيها تحت الغرز كلها. دلوقتي هنبتدي من المكان اللي احنا عنده. انا كنت سايبه اللون الازرق، تقدروا طبعا في السطر الاول تقصوا اللون الازرق وتبتدوا توصلوه في المكان اللي احنا هنبتدي منه دلوقتي، لكن انا ما بحبش اقص واوصل، بفضل دايما ان احنا نشتغل ايه مباشرة بالخيوط اللي احنا سايبينها. هنيجي هعد من عدد السلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وفي رقم 10 هدخل اسحب الخيط اللي هو الازرق تاني بالشكل ده، وهعمل سلسلة 2 3، وهعتبره اول عمود بلف موجود عندي، وهشتغل كمان في نفس الفراغ كمان هشتغل كام؟ هشتغل كمان 2 عمود بلف. بقى كده 1 2، وبعتبرهم كده 3 عمود بلفة. واحنا في البداية كده بنبتدي نكون زاوية. عملت 3 عمود في البداية، باخد 1 2 3 سلسلة، هلف الخيط واروح للسلسلة اللي بعدها واشتغل كمان 3 عمود بلف. 1 2 3. يبقى كده كونا اول زاوية من الزوايا الاربعة. بصوا الخيط الازرق مش باين يا بنات برغم ان احنا ساحبينه من الخلف، بس هو مش باين في الامام خالص بالشكل ده. علشان كده انا ما حبيتش ان انا اقص واوصل من الخلف، بس هو بيكون الخط الوحيد اللي باين معاكي هو ده. لكن بردك بما اننا شغالين بنفس اللون اللي هو الازرق ده، فانتي مش محتاجة ان انتي تقصي وتوصلي اكتر من مرة. بعد كده باخد 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7، وهروح في المنتصف هنا هعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9، واروح لرقم 10 واشغل غرزة حشو بالشكل ده. العدد احنا ممكن نخليه بدل 20 غرزة ممكن تخليه 19، بحيث لما تيجي تشتغلي فوق السلاسل يبقى عدد فردي ويبقى عندك سلسلة تشتغلي فيها. لكن انا شايفة ان هي مش هتأثر معانا زي ما احنا شايفين. 1 2 3 4 5 6 7. انا كده اشتغلت على ايه؟ واحدة اشتغلت عليها الزاوية مش هحسبها دلوقتي. هبتدي بقى انا اول 7 سلاسل اشتغلت كده على بتلة من بتلات الوردة بتاعتنا زي ما احنا شايفين، وعملت 7 سلاسل بعديهم، وهروح اشتغل على البتلة التانية في المنتصف كده. انا ما عدتش حتى زي ما احنا شايفين، رحت المنتصف على طول واشتغلت حشو. دي تاني واحدة، 1 2 3 4 5 6 7. هروح لتالت واحدة، بنعدل طبعا السلاسل في اول ما بنشبك فيها كده عشان تفضل مفرودة معانا. حشو كام كده؟ واحدة 1 2 3، ملناش دعوة بتاعت الزاوية.
1 2 3 4 5 6 7 في المنتصف، بعمل حشو. ده كده 1 2 3 4. بعد 4 ورقات من الوردة او الياسمينة بروح بعد كده بعمل 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. هبتدي الف الخيط على الابرة لاني هبتدي اروح بقى للفراغ اللي بعده تحت السلاسل، وهروح اشتغل ايه زي ما عملنا هناك. بعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وفي رقم 10 بشتغل. دي رقم 10 اهي، 3 عمود، ده 1 في نفس الفراغ، 2 في نفس الفراغ، 3. بعد كده 3 سلسلة، 1 2 3. هروح للسلسلة اللي بعدها واشتغل كمان 3 عمود، وبنكون الزاوية رقم 2. 1 2 3. برجع اكرر اشتغل 7 سلسلة، واروح اشتغل على اول ورقة 7 سلسلة، تاني ورقة 7 سلسلة، تالت ورقة 7 سلسلة، رابع ورقة. وبعد كده باخد 7 سلسلة واروح في الرقم 5 اشتغل زاوية زي ما احنا اشتغلنا فيها 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود. وبكمل بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين في المربع التاني. بيكون عندنا في البداية اهو زاوية، وبعد كده 1 2 3 4، ونرجع زاوية، 1 2 3 4 زاوية، 1 2 3 4 زاوية، 1 2 3 4، ونفس الزاوية الأخيرة بقفل فيها بغرزة منزلقة. هكمل الراوند وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في النهاية بعد ما خلصت آخر 4 ورقات عندنا هنا، وهم 1 2 3 4. أخدت 7 سلسلة، هتقابلني الزاوية الأولى اللي اشتغلناها في البداية، واروح لتالت سلسلة ارتفاع 1 2 3، بقفل فيها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده. المربع مش هيتفرد معاكي غير بعد ما تطلعي اكتر من سطر، لكن هو طبعا خلاص هو دلوقتي الشكل واضح معانا، نقدر بردك نفرده، بس مش هيكون مفروض تلقائي مع نفسه غير بعد ما تشتغلي اكتر من سطر، عشان تبتدي الورقات دي تتشد معاكي وتكون مرتاحة زي ما احنا شايفين الشكل ده. طيب الراوند الجديد هبتدي اشتغل فين؟ انا هنا عند الزاوية هشتغل فوق الثلاث سلاسل اللي في الزاوية، يعني بشتغلش على الاعمدة خالص. همشي بمنزلقة منزلقة منزلقة لغاية ما بوصل للثلاث سلاسل. فوق الثلاث سلاسل بشتغل زاوية زيها بالظبط، 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود في نفس الفراغ. بسم الله، 1 2 3، وبعتبره اول عمود الثلاث سلاسل الارتفاع دول، واشتغل كمان 2 كده، 1 بيكون رقم 2، تاني عمود بشكل طبيعي بيكون رقم 3، 1 2 3، 1 2 3 سلسلة، واشتغل كمان 3 عمود فوق الثلاث سلاسل، 1 2 3. المسافة دايما ما بين كل مكان بروح اشتغل فيه والمكان اللي قبله بتكون 7 سلسلة. يعني بعد الزاوية باخد 1 2 3 4 5 6 7. ممكن نخليهم 5 كمان، يعني انا عشان في بنات بيسألولي على بدائل الارتفاعات، فممكن نخليهم 5، مش هيكون في مشكلة خالص. وبردك عدد السلاسل دي ممكن تخليهم 15، بس هتكون اقصر شوية. فاذا هنخلي السلاسل دي 15، هنخلي عدد السلاسل هنا 5. هروح فين دلوقتي يا بنات؟ انا عندي تحت هنا 7، هعد 1 2 3، وفي رقم 4 اللي هي تعتبر في المنتصف، لاني عندي في النهاية 1 2 3 بردك على اليسار. هدخل وهعمل غرزة حشو. طيب من المكان دوت اللي هو منتصف السلاسل هنا، لان المنتصف السلاسل هنا هاخد 7 سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. ابتدي اعد 1 2 3، في رقم 4 بدخل بعمل غرزة حشو، وبفضل اعمل 7 سلسلة حشو، 7 سلسلة حشو، لغاية ما بوصل للزاوية التانية.
كده وصلت للفراغ اللي هو 7 سلاسل من تحت اللي قبل الزاوية. علشان اروح من منتصف الفراغ ده للزاوية باخد 7 سلسلة كمان. المرة دي مش هروح اعمل غرزة حشو، طالما انا عندي الزاوية بسيب الاعمدة كلها وبروح فوق ال3 سلاسل بشتغل زاوية جديدة. يعني بلف الخيط على الابرة، بدخل فوق ال3 سلاسل بشتغل 3 عمود، 3 سلسلة، 3 عمود في نفس الفراغ. 1 2 3 1 2 3 تاني في نفس الفراغ. 1 2 3. طيب نراجع نفسينا، علشان انا دلوقتي هروح اكرر نفس الخطوات. علشان امشي من المكان ده من عند الزاوية للسلسلة اللي رقم 4 اللي في المنتصف هنا، السلاسل ال7 اللي تحت باخد 7 سلسلة دلوقتي، 7 سلسلة بعد الزاوية. بعد كده 7 سلسلة حشو في المنتصف، 7 سلسلة حشو في المنتصف، 7 سلسلة حشو، 7 سلسلة حشو، 7 سلسلة، وبروح اشتغل زاوية فوق ال3 سلاسل وبكرر دوت. بصوا حتى احنا لما ابتدينا نشتغل الراوند رقم 2 ابتدى المربع خلاص يفرد نفسه ويشد البتلات معايا زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. بكرر بنفس الطريقة ان انا ما بين الشبكة، طبعا المكان اللي هو فيه الشبكة او غرزة الشبكة هي دي اسمها غرزة شبكة بنات. المكان اللي فيه غرزة الشبكة المسافة ما بين الصدفة والشبكة 7 سلسلة، وكل الشبكات الموجودة عندي ما بين شبكة والشبكة باخد 7 سلسلة. حتى كمان قبل ما بروح للزاوية باخد 7 سلسلة بعد الشبكة الأخيرة، واروح اشتغل فوق ال3 سلاسل زاوية. بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. بس طبعا قبل ما نفصل مع بعض عايزه اقول لكم على حاجه. انا في السطر الاول، عاوز بالله من كلمه انا، كان عندي كام فراغ؟ 1 2 3 4 5. الراوند رقم 2 بتبتدي الفراغات تزيد، بقى عندنا 1 2 3 4 5 6. وفي كل سطر كل زاويه من الزوايا او كل جانب من الجوانب هيزيد معانا فراغ جديد. رجعت لكم تاني كده في نهايه الراوند، وزي ما احنا شايفين خلاص المربع بيبتدي يفرد معايا خالص زي ما احنا شايفين المربع اللي قبله. بروح لتالت سلسلة ارتفاع، وبقفل بغرزة منزلقة. السطور اللي جاية المفرش بيكون مفرش سرير، بيكون او على حسب طبعا العمل اللي هتعمليه، بيكون 10 سطور بداية من ايه؟ بداية من الزوايا، يعني بداية من السطر اللي فيه زوايا، يعني السطر رقم 3 بعمل 10 مراحل بداية من السطر اللي هو فيه زوايا. انا هنا عاملة 5 بالإضافة للسطرين الأولانيين يعني 7. لكن احنا لما بنعمل المفرش لمفرش السرير المربع، او لو بتعملي فستان حريمي بتستخدمي نفس المربع. فاكرين الفستان اللي نزلناه مع بعض من مدة اللي هو فستان المربع القلوب؟ بتعمليه بنفس الطريقة دي، وبتخلي المربع حوالي 10 سطور من مكان الزوايا بنات. يعني بيكون 12 سطر بالسطرين الأولانيين عشان نكون دقيقين برضه. لكن هو طبعا نفس الخطوة هي تكرار. شفتوا السطرين اللي فاتوا هم التكرار لغاية ما بوصل لعدد السطور اللي انا حباه، ان شاء الله حتى تخليهم 20 30 سطر زي ما انت عاوزة. يعني ممكن تعملي منه مفرش ترابيزة مربعة من مربع واحد، وتفضلي تكبري في السطور لغاية ما توصلي لحجم المربع اللي انت حباه. امشي بمنزلقة كده 1 2 3 لغاية ما اوصل لل3 سلاسل زي ما احنا شايفين. برجع تاني اكرر، ارتفع 3 سلسلة 1 2 3، وبعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندي في الزاوية الجديدة، وكل زاوية بشتغلها فوق ال3 سلاسل بس. اشتغل بعدها بقية الزاوية كده 2 3 1 2 3، وارجع تاني في نفس الفراغ فوق ال3 سلاسل واشتغل 3 عمود. 1 2 3. تاني برجع اكرر نفس الخطوات علشان اروح من مكان الزاوية لسلسلة رقم 4 في ال7 اللي تحت باخد 7 سلسلة من فوق. 1 2 3 4 5 6 7. يعني عشان اروح من الزاوية للفراغ اللي انا بشتغل فيه باخد 7 سلسلة، وعشان اروح من الفراغ الاخير للزاوية باخد بردك 7 سلسلة قبل ما اروح للزاوية. 1 2 3 4، بدخل برفع الحلقة الامامية بالشكل ده وارجع انزلها من تحت وارفع الحلقتين اللي وراها على طول واسحب الخيط واخرج منها. بقى حلقتين هلف الخيط واخرج منها. ما بسحبش الحلقة الخلفية بس عشان خاطر ما تتشدش معايا. هوريكم طبعا اللي بقوله بقصدي ايه.
1 2 3 4 5 6 7. عدد السلاسل اللي باخدها ما بين كل فراغ وفراغ بيبقى ثابت معاكي ايه في كل ارتفاعات. 1 2 3 4. انا لو بدخل بقى، بصوا يا بنات، لو دخلت في الحلقه الخلفيه بس الباكلو، بصوا شدت معايا ازاي، بيبقى شكلها وحش جدا ومش هتكون لطيفه. فاحنا بنعد 1 2 3 و4. برفع الحلقه الاماميه، بدخل فيها كده الاول وارجع انزلها وارفع على الابره الحلقتين اللي في الخلف، الحلقه الخلفيه والمطب اللي ورا، واشغل غرزه الحشو وبكرر 1 2 3 4 5 6. السلسله دي كانت واسعه جدا. 6 7. لغايه ما بوصل للزاويه التانية. عشان نروح من الفراغ الاخير للزاويه باخد 7 سلسله، واروح فوق الزاويه اشتغل زاويه تانية مكونه من 3 عمود، 3 سلسله، 3 عمود، وبكرر دوت على الجوانب الاربعه زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. وبعد كده بقفل بمنزلقه في ثالث سلسله ارتفاع، وبكرر دوت لغايه ما بوصل لعدد السطور اللي انا حباه. زي ما قلت لكم احنا بنحدد عدد السطور اللي احنا عاوزينه. اذا كنت هتعملي حاجه يعني مقاسها كبير لحد بالغ، بنوته او مدام، فبتعملي 10 سطور يعني، وبالاضافه للسطرين الاولانيين بيبقوا 12. اما لو هتعملي حاجه يعني كده صغيره ومش عايزه المربع يكون كبير جدا، بتعملي 5 6 7 على حسب عدد المربع السطور اللي انت حباه. وزي ما قلت لك بردك تقدري تمتدي لغايه ما تعملي مربع كبير جدا على اساس مفرش مربع كبير بنفس البدايه دي بس. وبعد كده هكمل انا لغايه ما اوصل للسطر اللي هنا طبعا وصلت له، وارجع لكم نشوف طريقه التشبيك مع بعض. رجعت لكم تاني في نهايه السطر رقم 4. هنبتدي نشبك في السطر اللي جاي. طبعا المربع الاول بتشغليه بالكامل، عدد سطوره بالكامل ايا كان عدد السطور اللي هتشغليه، لكن بقيه المربعات بتشغليها كل سطور الا السطر الاخير، لان السطر الاخير هو اللي تشبكي فيه الوحدات مع بعضها. بعد ما اخدت 7 سلسله بروح 1 2 رقم 3، سلسله رقم 3 بدخل فيها واقفل بغرزه منزلقه، بمشي بمنزلقه لغايه ما بوصل للسلاسل 1 2 عفوا 3. وطبعا بالمنزلقه اللي قفلت بيها بيكونوا 4. في المكان اللي انا هبتدي فيه الزاويه هبتدي ارتفاع 1 2 3، وهشتغل كمان 2 عمود كده. ده رقم 2 عفوا رقم 3. طيب كنت باخد في الزاويه 3 سلسله، المرة دي مش هاخد 3 سلسلة. طيب هتاخدي كام يا رندا؟ هاخد سلسلة واحدة بس. طب وهتعملي ايه في بقية السلاسل؟ هنشوف دلوقتي. هجيب المربع اللي هشبك فيه، عندي وش المربع اهو، ووش المربع اللي انا بشتغل فيه اهو، والظهرين قدام بعض زي ما احنا شايفين في الداخل. هجيب المربع اللي في الخلف وبرفع الخيط على ايدي بالشكل ده، بيكون فوق المربعين الاتنين، وهنزل من تحت الزاوية. انا هنا خلصت اول 3 عمود، وهنا كده كده ريدي بيكون خلصوا ال3 عمود. بنزل من تحت الزاوية كده بالشكل ده في المنتصف، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابره حلقتين، بلف الخيط وبخرج منهم بكده، بكون عملت غرزه حشو واخدت من فوق فراغ، يعني مش فراغ، اخدت من فوق المكان ده غرزه الحشو، وعملت عندي مكان كانه بالظبط غرزه السلسله رقم 2 زي ما احنا شايفين. هاخد بعدها سلسله واروح للزاويه اللي انا كنت بشتغل فيها، ارجع اكمل فيها 3 عمود 1 2 3. كنت باخد تحت عشان اروح من هنا للفراغ دوت 7 سلسلة. هاخد 4 3 عفوا 1 2 3، وهروح فين؟ للمربع اللي في الخلف. عندي هنا كام سلسلة؟ 1 2 3. في رقم 4 بقى بنزل من تحتها بالشكل ده، بس انا مش عايزاها مقلوبة، هنعدلها كده. هاخد منها ضلعين برضه واسحب الخيط واخرج من تحتها
عندي حلقتين على الابره، بلف الخيط واخرج منهم بغرزه حشو. دي كده بعتبرها سلسله رقم 4. بعد منها باخد كمان 3 سلاسل، 1 2 3، بكمل ال7. هلاقي عندي بقى هنا ال7 سلاسل اللي هما اللي بعد الزاويه. هعد 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل اشغل حشو تاني. 4 سلسله، 1 2 3، ورقم 4 بيكون مكانها غرزة الحشو اللي بعملها. بعد من ورا، بشوف المربع اللي في الخلف الأول، 1 2 3، ورقم 4 اهي، باخد منها حلقتين وأدخل أسحب الخيط وأخرج، أسحب الخيط وأخرج من حلقتين بغرزة حشو. بكمل 3 سلسلة، 1 2 3، وأروح بقى للفراغ اللي قدامي هنا، 1 2 3، في رقم 4 بعمل غرزة حشو، 1 2 3، هروح للمربع اللي في الخلف. ممكن على فكرة بدل ما ادخل في سلسلة انزل من منتصف السلاسل كده اللي في الخلف على طول، واسحب الخيط واعمل غرزة الحشو زي ما احنا شايفين. بعدها 1 2 3 سلسلة، وفي رقم 4 هنا بعمل حشو، وبكرر 1 2 3. اروح للفراغ اللي ورا الاول، من المنتصف هنا هسحب غرزة حشو، 1 2 3. هروح بقى للفراغ اللي عندي هنا واعمل غرزة حشو، 1 2 3. المربع اللي هو في الخلف بروح في المنتصف هنا الفراغ اللي بعده وبعمل حشو، 1 2 3. السلسلة اللي في المنتصف بعمل فيها حشو، 1 2 3. المربع اللي في الخلف من منتصف السلاسل بعمل حشو، 1 2 3. مربعي اللي شغالة فيه في منتصف السلاسل بعمل حشو لغاية ما بوصل للزاوية. هلاقي اخر فراغ عندي هنا من ورا مربع اللي في الخلف. بعد كده بعمل حشو، بعد كده 1 2 3. المرة دي انا كنت شغلت اخر فراغ هنا، يعني انا في الاول بشغل اخر فراغ هنا، وبعد كده باخد يعني بعديه باخد 3 سلاسل، اروح اشغل اخر فراغ هنا الحشو بتاعتي، ارجع اخد 3 سلاسل، هروح اشتغل هنا ايه 3 عمود، 1 2 3، سلسلة واحدة. هجيب بقى الزاوية اللي في الخلف، لان احنا كده كده خلاص شبكنا الفراغ اللي قبلها في الزاوية، بنزل اسحب غرزة حشو، سلسلة، واروح اشتغل اخر 3 عمود عندي في المربع اللي انا بشغله، 1 2 3. اذا عندي مربع تاني في الجهة المقابلة بسحبه معايا بردك. لما بسحب الزاوية دي بسحب الزاوية دي من هنا، وبردك بسحب الزاوية الناحية التانية. لو عندي مربع تاني مقابل ليا بشتغل هنا بنفس الطريقة اللي اشتغلناها هنا مع بعض. بصوا طريقة التشبيك ولا في حاجة باينة خالص، ولا الهوا، ولا كأني حتى ان هم يعني مربعين مختلفين، تحس ان هم شغل واحد. انا شخصيا ما اعرفش افرق يعني اني واحد فيهم دلوقتي من التاني، لان خلاص مكان الشبكة بقى مكان واحد زي ما احنا شايفين. بحاول اقرب اهو اكتر زي ما احنا شايفين. بص ما يفصلش معانا غير مكان الزوايا بس، هو اللي يوضح لك ان في هنا تشبيك. طيب انا لما باجي اشبك مربع اللي هو طبعا اللي جاي او اللي بعده، لما باجي المكان الزاويه بشبك فين؟ في الزاويه دي ولا في الزاويه دي ولا في اي زاويه بالظبط؟ لا انا بشبكش ولا هنا ولا هنا. شايفين المكان اللي في النص ده اهو؟ في المكان اللي في النص ده بدخل بالشكل ده اهو، وبسحب للمربعات اللي جايه. طبعا بشبك في المكان ده. لما باجي اعمل زاويه باخد سلسله، يعني بعمل 3 عمود في المربع اللي انا بشتغله، باخد سلسله وادخل هنا اسحب غرزه حشو، وارجع اخد 3 سلسله واكمل المربع التاني. وزي ما قلت لكم تقدروا ترتفعوا عدد السطور طبعا اللي انتوا حابينها. بكمل انا لو ما عنديش مربع هشبك فيه بكمل بنفس الطريقه 7 سلسله حشو 7 سلسله حشو لغايه ما بوصل للزاويه. بشتغل 3 عمود 3 سلسله 3 عمود. وطبعا احنا هنا السطر دوت هو الوحيد اللي حجم المربع هنا
لكن هنا المربع ده لسه فاضل له 4 جوانب. دي كده كانت فكرة الفيديو النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وتنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم دايما كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.